موجود في ساكو الحين، وخابر عندهم شيء لو يطيح على رجلك يقسمها نصين، لكنه هو الأصح شيء انك تطبخ فيه الحديد، المقلاة الحديد. يا الله، هذه وصناعتها. أذكر اللي مبدعين بالصناعات اللي هو القدور الحديد والمقالي الفرنسيين. أفضل شيء تطبخ فيه الحديد. بعد الحديد ستيل. وين ستيل؟ عطونا ستيل يا جماعة. ما في ستيل هنا، اللي هو ستينس ستيل. وبعد ستينس ستيل عندك الألومنيوم اللوي، مش الألومنيوم، الألومنيوم اللوي. هنا هذا كله ستيل، هذا كله ستيل. أفضل حاجة تطبخ فيها الحديد، بعدها ستيل، بعدها الألومنيوم اللوي.